لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. أثارت مصالح الأرصاد الجوية في نشرية خاصة لها من تساقط أمطار رعدية غزيرة ومعتبرة على الولايات الجنوبية للوطن بداية من اليوم الاثنين، وحسب تنبيه لذات المصالح يفيد بتساقط أمطار رعدية معتبرة محليا بكميات تصل إلى غاية 15 ملم بداية من منتصف نهار اليوم، لتستمر إلى غاية الساعة 9 ليلا على ولايتي بورت بادي مختار وعين قزام. هذا وتعرف باقي الولايات الجزائرية تراجع محسوس في درجات الحرارة بعد أن سجلت أرقاما قياسية الأسبوع الماضي، فيما حذرت ذات المصالح في تنبيه آخر من درجات حرارة مرتفعة على كل من عين الدفلة وشلف وكذا ولاية غليزان، فيرجى أخذ الحيطة والحذر.